يا جماعة، هذا الخبر الثاني راح اقول لكم اياه، يمكن يفرحكم. يا جماعة، قبل شوية نشرت فيديو انه شو اسمه تقدر اصير هاكر او لا، فخلينا نشوف، خلينا نجرب. انا فعلت دقيقة، لازم يمكن تقدر تفعل. ياهو، شنو هذا؟ راح اجرب. يلا وخري. هنا راح نزيد ال aim، نزيد هاي. لازم تفعلون هذني وانا هسه مفعلهن، فراح اجرب اشوف ايش راح يصير. يا رب تصير هكر، يا رب. نشوف. ذاك البرنامج دخلت له، خايف والله. دا اجرب برامج على مودكم، ترى هذول البرامج دا اجربهم على مودكم. تفعيل شنو؟ اشترى خاصة، اشترى. يا شباب، هذا البرنامج الأصلي. نشوف شنو ننزل، مو الأصلي، فهذا يمكن بيه 4 حلقات، مدري 5. الحلقة الثانية راح تخلص، أنزل الأصل. لا، وأنا نزلت، ليش منزله أو لا منزله؟ خلينا نشوف، خلينا نشوف دقيقة. نزله، نزله. هذا بعد، هذا الأصل، هذا الأصل. يا جماعة، شو اسمه، راح ادخل على البوبجي، لا على هذا البرنامج اول شي. وانا خايف، خاف. خلينا نشوف، انا لازم ادوركم على برنامج. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. يلا بديت. يا رب اصير هكر. وانا يمكن عندي طريقة اقدر اسوي لكم شو اسمه هكر، بس على الموبايلات الاندرويد. بس تزعلون انتم، ادري ما عندكم اندرويد، بس عندي طريقة ثانية اهم. شو اسمه للموبايلات اللي ما عندها، اللي مو اندرويد ولا الايفون. الايفون يقدرون ينزلون منه اندرويد خلاص. بس دقيقة نشوف. يا جماعة، نسيت أقول لكم يوم الثلاثاء امتحاناتنا، فورا امتحاناتي شو اسمه راح أخلي أفتح بثوث. تعبت. يلا دخلنا. شنو هاي؟ أول مرة يضيفوها هاي. أيوة أول مرة باعوها هاي. هاي ها هاي ضافوها من زمان. ضافوها. Let's fight together. واقول لكم إيه، صح. Let's fight together. غلط. اشوف من نبدي. لا، ما نقدر. شوف، ف هذا يمكن الفيديو الثاني، ما ادري الثالث، ما اعرف. ف راح اخليكم اجيب لكم حكي وارجع لكم. فنوصل لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد، و bye bye.